اليوم أول مرة جيهان وأنا عم نجتمع تنطبخ لكم سوا بمطبخنا. هاي، اليوم أول مرة جيهان وأنا هاي، اليوم نال وأنا رح نطبخ سوا كيكس لكريسماس بليز. وتشيز بورد. باردون، وبان دامور، تفاح الحب. هاي، اليوم أول نهار بنجتمع سوا جيهان وأنا تنطبخ بالمطبخ. قررنا نعمل لكم شيء سبيشال للعيد، جيهان رح تعمل باتيسري وأنا رح أعمل أنا ما كنت عارفة إنه ما بنطبخ بالمطبخ بركي حليم وما بعرف وتتصفى. هاي، اجتمعنا اليوم جيهان وأنا تنطبخ لكم شيء للعيد، حلقة سبيشال للعيد، الدسر عليها والمالح على العيد. شو رح تعملي؟ رح اعمل تشيز بورد، نفرجي كيف بنعمل الديسبلاي تبع التشيز بورد قد ايه هين، كيف فينا نبدل الجبنه الاجنبيه اللي اليوم صارت شوي مقطوعه يمكن بلبنان بجبنه لبنانيه، كيف نعمل شيء هيك كثير حلو على المنظر وهين للاكل وللبيوتبور. أنا رح فرجيكم كيف رح نعمل فوندون أو شوكولا وكريسماس أبل أو بان دامور. يلا ليتس بيك. الريسيبيات رح يكونوا للي بيطبخ واللي ما بيطبخ للي عنده وقت واللي ما عنده وقت، شيء هين للكل وبكل بساطة شيء بحسسنا بفرحة العيد وبيخلينا نجتمع على زيت الطاولة مع كل العائلة والأصحاب بمناسبة العيد. رح نبلش بالفوندون au شوكولا، وصفة سوبر هينة وما بدها كتير مكونات، بس عنا بيض وشوكولا، عنا زيت كمان، عنا حليب، طحين، سكر، فانيليا وبيكنج باودر. بدنا نسخن الحليب. حطينا الحليب وبدنا نخليه شي 3 دقايق ل 5 دقايق ليغلي، وبعدين بنضيف عليه الشوكولا. هلا غلي الحليب وبنضيف عليه الشوكولا، نطفي النار وبنخليهم دقيقتين ليذوبوا. نحن وناطرين رح نحط السكر بالمكنة، فانيلا، ونزيد عليهم البيض، وبعدين بدنا نخلطهم 5 دقايق. جيهان شو عملتي؟ شو عملتي؟ ما بتنتركي لحالك. بس ما علينا، هيك شو رح نعمل؟ وهيك بنكون خلطناهم 5 دقايق، بيكونوا صاروا شوي هيك بيل وايت بي. اوكي، رح نزيد عليهم هلا الزيت والطحين مع البيكنج باودر، وهلا بندور المكنة على اللو وبنزيد شوي شوي الشوكولا الدايب مع الحليب. وهلا خلص فينا نوقف هيك. بعد في شوي هلا شفتي بنشيل هدول هون بالنص ونمرق شوي هيك بالسباتولا. فوالا بنكون خلصنا. هلا بدنا هلا بدنا نحط الخليط بالقالب تحت ورق الزبدة، ومنلزقها على جنب مع زيت أو زبدة. حمينا الفرن على 180 وهلا رح نحط لغاية نص ساعة. فوالا طلعته من الفرن وخليته يرتاح ساعتين، وهلا رح شيله من القالب. إذا بتشوفوا إنه شوي ملزق هيك على جنب بدكم تاخدوا سكينة تعملوا بس هيك شوي وهلا. هو بيطلع هيك ما بيقدر شوي من هون ما بيقدر شوي هيك مبين كأنه خافف بس هو مش
بسكوتت يعني هو هيدا فوندان وكل الفوندان. هلا لنشيل الورقة، لنشيل الورقة أحسن. نشيل هدول، نبرمها هيك لتحت، نبرمها شوي. ما نكسر الكيك. بحياتي ما فكرت أعمل هيك شيء. ولا هيدي التكنيك ده ماما وشوكولا. أو ما بينكسر، ما بيصير شيء. واو. هلا بينكسر. هيك شوي ثقيل نشيله. وهلا بدنا نزينه بشكل رودولف. بس بدكم كيس بايبنج باج بتحطوا فيه شوكولا دايب او كراميل دايب. بدنا كمان سبرينكلز حمر وسبرينكلز بيض. اوكي، وبدنا اذا عندكم من هيدول، شو اسمهم من هيدول ذكريني؟ تبع رودولف. قرن؟ تبع رودولف. اذا ما عندكم اياهم فيكم تجيبوا خشب وتحطوهم من فوق. هلا رح فرجيكم كيف رح نعمل. يلا let's start. واو. شو ناقص؟ شو؟ عشان بتضحك منهم. ياي. رح نعمل اليوم التشيز بورد تبع عيد الميلاد سوا. كرمال التشيز بورد رح ننقي انواع جبنه، يكون عندنا 3 انواع هي. بيكون عندنا جبنه قاسيه، صفراء، بيضاء، يلي هي جبنه رخوه بيقولوا لها سوفت تشيز، يعني مثل البري او الكامامبير. الجبنه البلو تشيز اللي هي مثل روكفور البلو تشيز او ستيلتون. ونحن اليوم عم نجرب نستعمل جبنه شوي اقرب على الثقافه تبعيتنا اللي هي الاشقوان الحره، البلغاري والحلوي. شو بدنا للتشيز بورد؟ بدنا الاجبان اكيد، بدنا فواكه مجففه. انا عم بستعمل كرانبري، البلح تنرجع كمان على شيء قريب لثقافتنا. هون عندي بابايا، هيدا زبيب. شو عندكم فواكه مجففه فيكم تستعملوا، ما في مشكل، اللي موجود. انا هدول اللي عندي اياهم بمطبخي. بدنا جوز، لوز، فستق، كمان اللي عندكم اياه موجود، كمان بنحط بالتشيز بورد. اكليل الجبل مقطفينه من الجنينه، فيكم اكليل الجبل، فيكم حبه حبه، فيكم كمان الورق تبع الورق العريش. انا ما عندي، بس اذا قطفتوهم ممتازه بيطلعوا كثير حلوين على التشيز بورد تبعكم. عندي مربى الفريز ومربى المشمش اللي هن هيدي منا لبنانيه بس هيدي لبنانيه من حدا بيعملوها. عندنا هون الكمكوت اللي هن الاورانج الصغار، شجره الكمكوت كمان عندنا اياها، نحن قطفناهم. انتم شو ما عندكم شجره فيكم تحطوا. عندنا تفاح مجفف لبناني وتشكيله كراكرز. رح نبلش بالتشيدر. ناخذ التشيدر، ما رح نحطه شقفه واحده، بالاجمال كل شيء عنا اياه جبنه قاسيه. رح نجرب نقطعها تا يكون هين بعدين للعالم يسكبوا من الجات بلا ما يتلبكوا بالقص.
رح نحط فتيل الجبل شوي على البورد ونشتغل حواليه. ريحته كتير طيبة، بيعطي منظر كتير حلو. ورح نصير نعبي البورد، كل الفراغات رح نعبيهم. رح نلفها نحطهم هيك. هيدي الجبنة اللي عم نستعملها هي جبنة الجودة. منجرب بالتشيز بورد دايما نحط كذا نوع كرمال الكل يطلع له شي بيحبه، يعني شي طعمته قوية شي طعمته خفيفة. هون رح نعبي بشوية فستق، أنا عندي اياهم مخلوطين بيتسلوا فيهم مع الجبنة. رح نحط البلغاري وبدل ما نقصها كبات رح نجرب نعملها شقف هيك. نفرطها شوي. هيدا زعتر من الشوف مخلوط، زعتر بري. حد البلغاري رح نجرب قد ما فينا نسكر على البلغاري لأنه بنخاف تعمل شوية رطوبة على بقية الجبنة. رح نحددها بالزبيب بطريقة كتير طبيعية. هون عنا القشقوان الحرة رح نحطها هون ونقصها، نقص بارت منها ترانشات تا كمان العالم يقدروا ياخدوا بلا ما يتعذبوا. بالبارت الثاني خد سكينة شوي أقوى من سكينتي. حسيت عم تتعذبي يا رنال. اوكي ما في شي بدك عم بخبيهم هيك. ها بيان شي؟ لا ابدا. فوالا بنحط البقية هون. بنحط شوية تفاح مجفف. هلا رح نحط الباتون ساليه هون. رح نجرب نحط قد ما فينا كراكرز بالتشيز بورد، واكيد حد البورد بنكون محضرين الخبز. صار وقت البري. هيدي عنا مانشيغو بنحطها هون. هيدا بارميزان. البارميزان مبدأه مثل مبدأ البلغاري. كمان رح نشقفه شوي. هون عم نستعمل الإيمونتال مش غريير، إيمونتال. ايه الغريير بيجي بلا بخليج والإيمونتال مع بخليج. وهيدا من سويسرا. برمنا العالم إنه تشيز بورد. اكزاكتلي. وكثير كثير مهم نعرف انه نحن اذا استعملنا كمان لوكال برودكت بيكون كثير حلو وكثير منيح. نحن فينا نستعمل حيلا برودوي بنحبه او قادرين نأمنه، خاصة انه هلا في اشياء شوي عم بتكون مقطوعة. اللي بدكم اياه فيكم تستعملوه، من كل شيء بنعمل شيء. اوكي هون عم نحط كرانبري. وفينا نزيد الاشياء مثل الدوبل كريم كل شيء مساقبه انه انا قدرت لاقي هالاشياء اليوم. يمكن جمعة الجاي على العيد ما لاقيهم. كثير معقوله هيدا الشيء. مش هالشيء رح يوقفنا. رح نستعمل شيء ثاني لانه كل الاجبان طيبه وكل الاجبان منيحه. ما بهم. هون عم بستعمل دابناد الزيتون الاسود كمان لوكالي بروديوسد. رح نعبيها هون. هيدا التمر مش لبناني بس انه التمر عربي. لتسي هذا تمر من السعودية. أنا بحب التمر مع البري باي ذا واي. بتعرفي أنا شو بحب؟ تمر مع المغفار. تفتحي التمرة وتحطي المغفار جواتها. بس التمر طيب مع كل شيء صراحة. مع دي فيج. شو فيج؟
تين المجفف. تين المجفف. رح نحط موتزاريلا. رحنا على ايطاليا. بس هيدي موتزاريلا معمولة بلبنان. that's a good thing. في كتير اشياء صارت تنعمل بلبنان للصراحة. في الشافر بتنعمل بلبنان. في الحلوم بينعمل بلبنان. في كتير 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 اشياء صارت بتنعمل بلبنان، ما لازم ابدا نستهون باللي عنا اياه هون ابدا. كل الناس عندهم اولاد عندهم باتون سالي. بنجرب دايما البلو يكون شوي على جنب ما يطعم على بقيه الاشكال. دوك رح نرجع نعمل اللي كنا عم نعمله قبل. رح نرجع نفرق. رح نحط جوز بقشره، ومنحط ما بننسى نحط كفاري جوز على السفرة كمان حرقس العالم وما يقدروا ياكلوا. مربى فاز. هيدي مربى فاز شقف. هيدي مثل ما قلت لك قبل معمولة بلبنان. لوكال بروديوسر بيعمل مونة. هاكرز بسمسم وحط البركة. هسا عم نزيد بعد كراكرز. هلا هي منا مستوية بس تقلكن، بس حلوة للديكوراسيون. كيف حلوة؟ سو فينا نحطها هيك. وين ما كان حبيت الفكرة. رح نجرب نعمل بكل صغير بإكليل الجبل. نحطه بعد لأنه عن جد حلو التشيز بورد يكون كتير معجعج. بصراحة أنا مني وعلي ما في شي بدق على الكب، لأنه برجع بعدين إذا بنتعلم نلف الجبنة بطريقة منيحة، يعني بنلفها بورقة اللحمة، بورقة اللحمة هي وجبنة بورقة اللحمة، نرجع بنحطها بالكيس تبع البراد اللي بيجوا لهم وحدة بتسكرهم سيلينج، ومندبهم بجرور ما بتفوت عليهم رطوبة، أو حتى أحسن بتبرير بتسكر مزبوط وبيضاينونا كتير بلا أي مشكل. عم بستعمل هلا كراكرز على زيتون لأنه بيلبقوا كتير مع الجبنة. هيدا الطفل جواتها بعتقد، بس ليهم كتير مهضومين. هيك بشو عبايتي بثلاث ارباعهم اشياء لوكل، وثاقبت انه هدول الاشبال اللي لقيناهم هلا لو ما لقيناهم كنا استعملنا اللبنه والحلوم والفته والعكاوي والدبل كريم وكل هالاشياء، وكان طلع هالقد حلو. بدل ما نستعمل يمكن فواكه مجففه مثل البابايا او هيك، كنا رحنا اكثر على البندوره المجففه بالضياع، على التين المجفف، على التمر، وعلى هالاشياء اللي اكثر نحن مش معقول كثير بيعطي هيك اجواء يشبهها ايه. وصراحه وقت الواحد بيعمل هيك شيء ما بيعوز يعمل شيء معه. انا ام امبرست. مش شايفه التشيز بول بحياتي، من شيء كثير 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 بسيط عن جد. جيهان شاهده انه منا مش انه لا، وهيدي ب10 دقايق مش اكثر من 10 دقايق. ما بده اكثر من 10 دقايق، ما بده الواحد يكون كثير شغلته المطبخ، ما بده شيء. فيكم تعملوا شيء كثير حلو. اخر شيء بنحط سكاكين الجبنه ايش موضوع كمان، يعني بنكون عم نساعد العالم. هو وفت طريقه الشغل التشيز بورد هي اكثر شيء تنسهلها للعالم اللي بدهم ياكلوا بعدين. في شغله فينا نعملها بعد، انا اليوم ما حبيت حتى لانه حسيت انه بيصير كثير كومبليكيتد، بس في شغله بدكم تعملوها. فيكم تكتبوا الاسامي التشيز، تطبعوهم على كرتونه صغيره، بنلزقهم على كردون وبنشبكهم جوات الجبنه. كمان هالشيء بيساعد. انا كنت حابه ازيد عليهم لبنه بلديه ولبنه معزه، يعني لبنه متعزله بس عجب في محل. تعلمت كتير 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 بكير بالطبخ انه اهم شيء الالوان، واذا البورد كان ما فيه الوان ما بيطلع حلو. ايام تنجبري تزيدي اشياء ملونه بس تيطلع لك على المنظر يكون حلو. بيقولوا اول شيء الانسان بياكل بالنظر. مزبوط. بدي اقول لك شغله نيل، احلى تشيز بورد شفته بحياتي. نو واي. It's a 5-star cheese board. Wow. Happy you like it.
واو واو واو، برافو برافو، هيدي زقفة.